التقليد اللي ظل في الكنيسة ليس القبطية فقط بل الكنائس كلها، أن العلمانيين أو الإكليروس يصلون برأس مكشوف، وده اللي لازال بيتسجل في خلاجي سنة 1902. أول تنبيه: يكشف الكاهن رأسه. ولكن هذه العادة توقفت عند الأقباط، بينما ظلت سائدة في الكنائس الشرقية الأخرى والغربية أيضا. فمختصر قوانين ابن نانا بيعرفنا في أوائل القرن 11 الميلادي بدأ الأقباط يصلون برأس مغطى، عشان كده اتحط قانون بيقول أي قسيس أو شماس يخدم وقت خدمته في المذبح ولم يكشف رأسه عند دخوله إياه في وقت القداس فهو محروم. بيبان من هذا القانون إن هنا بدأت العادة بتاعت كشف الرأس تتوقف في هذا الوقت. ومن المعروف إن في هذا الوقت كان دخول الكنيسة بيكون الإنسان حافي القدمين مكشوف الرأس، سواء في الهيكل أو في الكنيسة. قوانين البابا غبريال الثاني ابن توريك في النصف الأول من القرن 12 أيضا بتقول إن محدش يقرب من خدمة المذبح ورأسه مغطى، ولا يصلي أحد مع قس أو يقرأ الإنجيل ورأسه مغطى. وده اللي نفسه بنقراه في الخلاجي اللي طبع سنة 1902. دكتورة ريتا اتفضلي. ميرسي أبونا، كالعادة قدسك بتقول لنا معلومات ما سمعناش عنها قبل كده. قدسك قعدت تقول الرجالة يقلعوا العمامة وأبونا يشيل على راسه. النساء دول ما لهمش أي قوانين، يعني أكنهم مش موجودين في الكنيسة أصلا. لا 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 لهم. حضرتك ما قلت، قدسك ما قلتش عليهم حاجة. ليه بقى؟ على الرجالة الستات أكننا مش موجودين. لا موجودين، بس هم ليه بقى؟ موجودين. لأن كان جميع السيدات في الكنيسة بيغطوا راسهم، فما كانش فيه ما يستوجب وضع قانون ليهم، لأن الوضع قائم سليم. هو الوضع الغلط كان عند الرجال، إنه بيخش لابس عمامة أو طربوش، والرجل لا يمكن أن يصلي إلا مكشوف الرأس، فتحط له قانون. لكن لأن النساء والسيدات كانوا مغطيين رأسهم اوريدي، كانوش محتاجين قانون. أما المرأة فتغطي رأسها طيلة الصلوات في الكنيسة، ولا سيما وقت قراءة الإنجيل المقدس، ذلك لأن شعر المرأة هو زينتها الظاهرة، وعندما تدخل الكنيسة بيت الملائكة ومسكن الله مع الناس، فلا ينبغي أن تتحلى بزينة خارجية، بل بزينة الروح وزينة القلب الداخلية.